الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الكريم محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه الأكرمين. خلق الإنسان بين العلم والقرآن، تحت هذا العنوان الكبير العميق ستكون سلسلة الحلقات التي سوف نمضي بها. من أين جاء الإنسان؟ كيف نشأ؟ هل تولد من الطبيعة؟ هل خلق خلقا مباشرا؟ معرفة الإنسان بذاته طوق إنساني عام. هذا السؤال طاف حوله، صدر منه، عاد إليه الفلاسفة والإلهيون والمناطق والاجتماعيون والعقائديون وعلماء البيولوجيا. كل هؤلاء من أين جاء هذا الإنسان؟ وبناء على الإجابة يحدد الإنسان تصوره للكون والإنسان والحياة والهدف. أخطر سؤال هذا السؤال، وتنوعت الإجابات. وفي العصر الأخير، في العصر العلمي، عصر النهضة، عصر الحداثة، عصر التنوير، عصر ما بعد الحداثة، هذه العصور جاءت إجابات كثيرة، إلا أن ثمة إشكالا وقع في صراع إجابة الدين وإجابة العلم. هل الدين يناقض العلم؟ هل القرآن يناقض الحقيقة العلمية؟ إشكال ثار حوله لغط وجدل طويل وربما سيطول. حول هذا الإشكال، حول هذا الموضوع، نستضيف الأستاذ الدكتور صبري الدمرداش، أستاذ تدريس العلوم بكلية التربية في جامعة الكويت. مرحبا بك دكتور صبري الدمرداش. يا أهلا وسهلا دكتور محمد. أهلا بك. هذه الحلقة الأولى والجمهور في انتظارك. أهلا بك وبجمهورك الكريم، وهو جمهورنا برضه في نفس الوقت إن شاء الله. فيسألوني هل هو معك في هذا الرمضان؟ قلت معي 100%. الحمد لله. كل عام وأنتم بخير. وأنتم بخير إن شاء الله. والجمهور بخير إن شاء الله بإذن الله. دكتور صبري، قبل في 9 فبراير 2000 في فبراير 2009 احتفل العالم بمرور 200 عام على تشارلز داروين الإنجليزي، أشهر علماء البيولوجيا. والاحتفال هذا يهمنا في حلقتنا، ولا بد أن يكون في التمهيد والمقدمة، لأنه أبو نظرية التطور وأبو كتاب أصل الأنواع إلى ما تعرف، حتى ندخل مدخل صحيح ونمهد للجمهور في هذا الموضوع الكبير، لأن راح نتطرق للقرآن وماذا قال عن الإنسان وهل يتناقض مع العلم والإشكال القائم. لابد أن تعرفنا دكتور في البداية فرشة، من هو داروين؟ اجتماعيا، أسريا، تعليميا، صفاته الشخصية. داروين هو مشروع طبيب، ابن طبيب، ابن طبيب ما شاء الله. من عائلة كلها غنى بمعنى ثراء يعني، وغنى، وعائلة كلها علم. ولد يوم 12 فبراير عام 1908. 1908. ومات يوم 19 إبريل ومات يوم 19 إبريل عام 1982. إذن عاش 73 سنة. خلال هذه السنوات 73 أقام الدنيا ولم يقعدها. لا، احنا إن شاء الله أنا وإنت هنقعدها بإذن الله. بإذن الله تعالى. الله يسهل. هنقعدها بالعلم القاطع، نعم، وبالبرهان الواضح، وبالعقل، دون يعني مغالاة ولا تجريح ولا تجريح ولا إسفاف، بالعلم القاطع، العلم الراسخ إن شاء الله. من هو داروين؟ داروين إذا حبيت اسمه مش الثلاثي ولا الرباعي. عطنا جده وجد جده وجد جده. أيوه، لأن جده لعب دور في حياته. نعم. هو تشارلز، اسمه الخماسي تشارلز، ابن روبرت، ابن إرازموس، ابن وارنيج، ابن داروين. حلو. جده داروين كان مشغولا بنظرية التطور، فالحفيد لم يبدأ من فراغ. ده جده عمل كتاب رائع جدا اسمه قوانين الحياة الحيوانية، بس جده توفى قبل أن يولد حفيده بحوالي سنوات 7. داروين تشارلز أرسله الأول، كان والده دايما يقول له إيه دكتور روبرت داروين، يقول له أنت لا تجيد إلا 3:
لا تجيد؟ لا تجيد إلا ثلاث. إلا ثلاثة. واحد. هو طفل. اللعب. اثنين. الجري. ثلاثة. القنص. اللعب مع من؟ مع الكلاب. والجري وراء من؟ الثعالب. أشوى. والقنص من؟ الفئران. عجيب. وأنت لا تكون، سوف لا تكون إلا عارا وبالا، ليس على نفسك فحسب بل ولا على أسرتك أيضا. متشائم جدا الأب. طبعا. ده وناظر المدرسة كمان أكثر تشاؤما. وداروين طفل صغير. ناظر مدرسته. ناظر المدرسة. كان إيه؟ الدروس، الجرامر بتاع اللغة الإنجليزية، وتاريخ أوروبا، وماله في الكلام ده كله. هو مغرم بالطبيعة، فعقله مش مع الدراسة. سبحان الله. من صغره. وذلك كان بيقول له البليد، وما هو ببليد. كان أقدر ألخص لك في حوالي صفات 8. صفات الشخصية. صفات شخصية. نعم. كان غنيا، ذكيا، طموحا، جموحا، مصابرا، مثابرا، عنيدا، صامدا، لطيما، محبا للعلم حبا عظيما. أنا دكتور أشكرك على هذا الكلام. تدري ليش دكتور؟ لأن الإنسان العلمي عندما يناقش الآخرين ينصفهم. أنا أختلف معه في هذه الجزئية لكن لا أنكر ما عنده من حقائق، وكذلك هذا كلام جدا دكتور ممتاز. ده الأكثر امتيازا. نعم. صفاته الشخصية، كان دمث الخلق، وكان يلقب بجنتلمان في العصر الفيكتوري. كان انطوائي ولا اجتماعي دكتور؟ كان اجتماعي ومحب للناس. بس كان عايش في عزلة. ليه؟ لأنه كان مريض بالقلب طول حياته، خاصة بعد ما رجع من الرحلة المشهورة اللي نتكلم عليها. بالمدرسة كيف كان تسلسلها العلمي؟ جامعي، ثانوي؟ أيوة. هو خلص المرحلة الابتدائية ودخل المرحلة المتوسطة، وخلص المرحلة الثانوية ودخل جامعة إدنبرا مع أخوه رازموس على اسم جده. دخلوا كلية الطب. دكتور كان ما يصبر على المواد، ما يصبر على ما يكملش، لأن في كلية الطب هو بيدرسوا طبعا فيسيولوجيا وتشريح ومواد مثل هذه. هو مغرم بحاجة واحدة بس، the origin of life، أصل الحياة. وده كان مطروح على فكرة، موضوع مطروح بشدة أيامه. فكان يهرب من محاضرات الطب ويروح أي ندوة علمية بتتكلم عن أصل الحياة في جامعة إدنبرا يروح يحضرها. اهتمام له دور. طبعا ميول. وكانت النتيجة أنه مكث مجرد 2 في كلية الطب وسابها، لم يتخرج طبيبا. فأبوه أدخله كلية اللاهوت عشان يطلع رجل دين. برضه يعني بعض المراجع تقول لك أنه أكمل كلية اللاهوت، والبعض المراجع بتقول لك لم يكمل، قعد 2 زي كلية الطب، لكن في كل الأحوال ما اشتغلش رجل دين. وعمره 22 سنة حدث تيرنينج بوينت، منعطف أساسي في حياته. لا، هذا المنعطف دكتور لازم يكون بعد هذا الفاصل. خلق الإنسان بين العلم والقرآن، نستمر في هذا الموضوع. دكتور، ما هي كما قلت قبل الفاصل نقطة التحول في حياة تشارلز داروين؟ نقطة التحول جت من أستاذه جون هينسلو، لأنه لما راح كلية اللاهوت ما كانش تبع جامعة إدنبرا، كان تبع جامعة كامبريدج. فعارف هواياته وعارف ميوله وعارف طباعه. علم الأستاذ هينسلو بأن هناك سفينة ملكية بريطانية هتروح تدرس جزر المحيط الهادي، أمريكا الجنوبية، أستراليا، مناطق متفرقة من العالم، وهي رحلة علمية في المحل الأول. فأرسل لإيه؟ لتشارلز وقال له برشحك. فاشترطوا عليه أنه يشتغل فيها عالم طبيعي من غير أجر، يدفع هو نفقات. أبوه دفع النفقات بعد صراع مرير. قال له أنت رايح السفينة عشان تهرب من الدراسة النظامية، لكن على أي حال الأب كان طبيب ومثقف وعارف مدى وخطورة أهمية هذه الرحلة العلمية. فراح. وبعد ما أبوه وافق له، الحقيقة كان هو محتار يسيب صيد الفئران في إنجلترا ولا يروح يصيد اللامة في أمريكا الجنوبية. لكن حسمت عليه الحال. قائد السفينة اسمه الكابتن فيتزروي. فيتزروي دي شاب عنده 26 سنة، ودارون آنذاك كان عنده 22 سنة. فالتقيا الشابان، والحقيقة هي السفينة خدت حوالي 5 سنوات. راحوا جزر اسمها جزر الجلاباجوس في المحيط الهادي، اللي حيشوا فيها أعظم متحف للتاريخ الطبيعي في العالم.
ووجد ضالته المنشودة 5 سنوات من البحث والتنقيب ونجح في الملاحظة تماما. مقارنات نجح في الملاحظة نجاح باهر. يعني كان جيد في الملاحظة جدا، ولكنه أخفق في التفسير. أخفق في التفسير. هذه الملاحظة مهمة. نجح في الملاحظة وأخفق في التفسير. بالضبط كده. نعم. ده ملخص داروين. نجح في الملاحظة. هذه قناعتك دكتور. طبعا، وأخفق في التفسير. لو في أدلة علمية كثيرة على ذلك. رجعت السفينة بعد 5 سنوات عام 1836. بعد 1836 دنوا 23 سنة ما يكتبش كلمة غير مجرد يوميات كده يكتبها في الصحف البريطانية تحت عنوان رحلة عالم طبيعي، Journey of a Naturalist. Journey of a Naturalist يعني رحلة عالم طبيعي. وبعدين تزوج بعد ما رجع ب3 سنوات من واحدة اسمها إيما جودود، حفيدة صانع أو مؤسس صناعة الخزف في بريطانيا. اللي يهمنا من الناحية العلمية بقى أيوة. إنه عمل كتاب قنبلة. دكتور، اسم الكتاب القنبلة. الحقيقة هذا هو غلاف الكتاب كما نشره داروين سنة 1859. نعم. اسمه The Origin of Species by Means of Natural Selections. ترجمتها أصل الأنواع عن طريق الانتقاء الطبيعي. بعض المراجع بتترجمها الاختيار الطبيعي أو الانتخاب الطبيعي. اختيار تشويس ما تنفعش. انتخاب إليكشن ما تنفعش.